شو مسوي انت؟ مو بس انت تعرف سحر، اني هم تعلمت. okay. زين. ترى. آه. صدق هاي؟ يلا خلينا نسوي كان 100. لا. شلون سويت هذا السحر؟ والله سويت هذا السحر بثواني، تعلمت. شلون تعلمتي؟ من ال box، box بشير عامر السحري. okay، يعني ترى. يعني اي واحد خلال ايش قد تعلمت يعني؟ ثواني. ثواني، شلون تعلمت منه؟ اي احد يقدر يشتري هذا ال box. okay. يدخل على هذا الباركود، راح يطلع له المقطع التعليمي. شلون يسوي الخدع؟ وشلون يقدر يستخدم هذا ال box اللطيف. سوي اللي بعد خدعه ثانية من ال box. يلا. بالكتاب هذا مال بشير عامر اللي هو اني، هذا اني. هذاني. إيه. حشوفك سحر ثاني. okay. هذا شنو؟ شنو؟ شنو هذا؟ دفتر. دفتر. شنو بيه؟ شنو بي؟ رسم، يعني رسومات؟ ملونة؟ لا. اكو رسمه حلو بدون تلوين؟ لا طبعا. شنو هاي؟ تنفق عليه؟ wow، صدق هاي؟ تلون؟ زين، تقدرين تخفيهن كذا؟ سهلة. شلون؟ لعبتي. wow، والله اختفن. ها اها. تفضل، راحت. خلال ايش قد تعلمتي؟ ثواني. ثواني. بس ادخلوا على الباركود وتعلموا. حبايب، هذا ال box بيه 7 خدع تقدرون تسوون من خلاله 20 حركة. اكو مقطع تعليمي داخل ال box، من راح تطلبوه راح اشرح لكم، انا اشرح لكم، يعني اطلع لكم فيديو حبايب. أشرح لكم فلوسكم شلون هنا، فلوسكم هنا. تسوون. ما تضيع. تتونس بيه يعني بين تقدر أصدقائك تاخذ وأهلك. انت بيش تبيع ال box؟ هذا ب 35000 توصيل مجاني. 35000 توصيل مجاني، يعني اذا اخذته ممكن تسوي لك فد فيكه فيكتين، مجموعة مجموعتين، انت تطلع لك 50 يطلع يعني ايه، يعني يطلع يسوي عروض. شكرا ايات، ان شاء الله استمتعتي. حياتي، بدول وجهك، والله استمتعتي يوفقك ان بالسهرة، شاء الله الله. وخدع كلش حلوة، 50000 مالتي طبعا، لا ما اتذكر، بس انا حاخذها. اوه، شنو و شنو هاي؟ وهذا القلب هو الك والهم، وان شاء الله استمتعتوا بالمقطع يا رب. بعد ما اقدر، انا راسي قام يوجعني.